شكرا جزيلا. اخذ تركي من الرياض وبعدين برجع اكلمك عن موضوع الادارة. تركي السويدان من الرياض. الو. هلا يا الغالي، تفضل انت على الهواء. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. صباحكم ابيض يتجلى والسماء ازرق. ازرق في الليل، احنا اسود السماء. نعم. السماء في الليل مي بزرقاء تركي. والله مع انوار الرياض والفرحه اكيد الزراق يبين. انت في الرياض تركي ها؟ اي نعم طال عمرك. زحمة يقولون. والله دائما الرياض زحمة. لا بس اقصد مع الافراح اليوم الجماهير مبسوطة. والله حقيقة انا بقول لك على شيء، الافراح الهلالية ودائما الجمهور الهلالي متعود على هالافراح. انا عندي مشاركة بسيطة بس اذا تسمح لي. تفضل. يقول الوريد اللي يضخ الدم فيني دم ازرق والخلايا من سحابه، ما تاخر بالفرح دامه يبيني، كالعام والغلا صعب حسابه، كان حاضر بالصدر والحب عيني، واكتمل وجه القمر نوره ضابه، قالوا ان الكاس تشتاقه يديني، قلت انا مشتاق لرجال ذيابه، نادي الشعب الكبير ويحتريني، في منصة سيدي عز ومهابه، ادري انه بالفرح دايم يجيني، ويدري اني ما تحمل من غيابه، من عشقته والوله بينه وبيني، ما تغير دايم صدره ورحابه، وينه ازرق والبياض وآه ويني، عن زعيم غارس بالحب نابه، يا هلال ما تخلى عن حنيني، هو غزل شعري وهو ايضا شبابه، دامه ازرق والوريد ودم فيني، ما الوم القلب لو ينبض سحابه. وسلام. الله الله يعطيك العافية تركي. هذه انت كاتبها تركي؟ سام؟ هذه انت كاتبها؟ اي نعم طال عمرك. كلام جميل جدا، بالتاكيد الفوز بيطلع كل الكلام الحلو. شكرا يا تركي. انا من الناس اللي يكتب القصيدة اثناء سير المباراة طال عمرك. طيب تعيد لاخر بيت بس اذا امكن. دام ازرق والوريد ودم فيني، ما الوم القلب لو ينبض سحابه. يعطيك العافية، شكرا جزيلا تركي. شكرا جزيلا. ابو فهد، بالنسبة للادارة الهلالية انا ودي والله اني سجلت شو اسمه، بس ان شاء الله في الاعادة بنسجلها عشان نسوي لها كليب جميل.